التنين الشبحي جي 20 أخطر الطائرات الصينية التي تخشاها أمريكا. تمتلك جمهورية الصين الشعبية ثالث أقوى قوة عسكرية حول العالم، وما ينقص تلك القوة هو الدعاية الموازية للمنافسين كالولايات المتحدة وروسيا. وفي إطار السباق الجاري بين الولايات المتحدة وروسيا في مقاتلات التفوق الجوي من الجيل الخامس، لم يرد ذكر المقاتلة الشبحية الصينية جي 20 في أي مقارنة مع نظيرتها في سو 57 الروسية وإف 35 الأمريكية، على الرغم من أن الطائرة الصينية تشبههما في بعض القدرات وتتفوق على أخرى. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مزايا وقدرات الطائرة الشبحية جي 20 والمشاريع الصينية المتعلقة بها. الحاجة للتصنيع. سعيا من الصين لمواكبة أحدث تقنيات التفوق الجوي حول العالم، لجأت إلى صناعة طائرة وطنية من الجيل الخامس، طائرة شبحية تحفظ ماء وجه التنين الآسيوي وتبقى على تصنيفه ضمن أقوى جيوش العالم. تشينغدو جي 20 هي حصيلة عشرات النماذج والتجارب التي نتج عنها طائرة تفوق جوي متعددة المهام، صامتة وسريعة وبعيدة المدى، مزودة بأحدث تقنيات التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي التي ترفع من قدراتها على المناورة والتخفي وتأدية المهام القتالية. التسمية وتاريخ المشروع. معروفة بالرمز جي 20 ضمن اللوائح العسكرية، وحمل مشروعها اسم التنين الجبار تيمنا بأساطير عظمة الإمبراطورية الصينية. بدأت الصين مشروعها في إنتاج الطائرة الشبحية مبكرا، وحتى قبل روسيا المشهود لها بإنتاج الطائرات الحربية، حيث تستند جي 20 على مشروع جي إكس إكس والذي يعود للعام 1996، والذي كشفت عنه الصين في العام 2000 عندما اتهمت الصين روسيا بسرقة المخططات والنماذج الإلكترونية عبر عمليات تجسسية، وقد تكون الصين محقة في ذاك الاتهام نظرا للشبه بين مشروعها والطائرة الشبحية الروسية ميج 1.44. وخلال 15 من عمليات التطوير والتجارب وإعادة النظر في بعض العيوب، أعلنت بكين في أبريل من عام 2011 نجاح تجربة طيران لجي 20 بنسبة 100%، ما يعني دخولها في مرحلة الإنتاج الفعلي والخدمة منذ ذلك الحين. وحتى اليوم بلغ عدد النسخ المصنعة منها أكثر من 140 نسخة، كما بدأت منذ العام 2017 بتصنيع النسخة بي من المقاتلة الشبحية، وما يعرف عنها أنها مزودة بمقعدين دون تفاصيل أخرى. المواصفات العامة. يتألف طاقم الطائرة من طيار واحد، وتسهم الأنظمة الذكية في الطائرة من تخفيف الأعباء الملقاة على عاتقه. يبلغ طول الطائرة 20.4 متر، وبعرض 13.6 متر، وبوزن إجمالي يبلغ 37.5 طن، منها 6 أطنان مخصصة للحمولة العسكرية و11 طن لخزانات الوقود، مع إمكانية التزود بالوقود من الجو. يعمل التنين الجبار بواسطة محركين اثنين يمكنهما توليد قوة تبلغ 360 كيلو نيوتن، مما يتيح التحليق بسرعة 2300 كيلومتر في الساعة، والتسلق إلى ارتفاع 21,000 متر بمعدل 305 أمتار في الثانية، ومدى عملياته يصل إلى 6000 كيلومتر. التسليح. تمتلك جي 20 8 منصات خارج بدن الطائرة لتعليق الذخائر والقنابل الموجهة بالليزر أو عبر الأقمار الصناعية والصواريخ عالية الدقة، ومزودة ب4 قاذفات صواريخ جو من طراز PL-15، والتي يمكنها تتبع وضرب الأهداف الجوية على بعد 180 كيلومتر. مواصفات الطيران. تخفي الصين التقنيات المستخدمة في طائرتها الشبحية، وهو إجراء احترازي تتبعه معظم الجيوش المصنعة للأسلحة التكتيكية، لكنها أفصحت عن تزويد طائرتها برادار تيب 1475، وقالت إن مدى كشفه للطائرات والرادارات ومنظومات الدفاع المعادية يبلغ 1500 كيلومتر، كما أنها مزودة بنظام الاستهداف الكهروبصري الصيني من طراز إيوت 86، إضافة لنظام البحث والتتبع بالأشعة تحت الحمراء إيورد 3. كما أن هندسة الهيكل الخارجي للطائرة مبني على أساس الطائرات الشبحية،
ومطلية بطلاء خاص لتشتيت إشارات الرادار المنعكسة منها لتوهم رادار العدو بأن كتلة الطائرة أصغر بنسبة 250 مرة من كتلتها الحقيقية. إلى جانب الهندسة العبقرية في التصميم، فقد زودت الطائرة بتكنولوجيا ستيلث أو ما يعرف بالرادار السلبي، حيث تعمل هذه التقنية على قراءة إشارات الرادارات الأرضية المعادية وإعادة إرسال إشارات تحمل قيمة سلبية مماثلة لذات الرادار، مما يعطي النتيجة 0، وبالتالي فإن رادار العدو ومشغلوه لن يتمكنوا من رصد أي جسم في نطاق بحثهم. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بقدرات التنين الجبار؟ وهل تستطيع الصين من خلالها التفوق على المنافسين؟